देवबंद से हाँ प्यार है, देवबंद से हाँ पालिहाना प्यार है। अल्हम्दुलिल्लाहिल अव्वल वल आखिर الظاهر والباطن والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمي الطاهر وعلى آله وأصحابه الذين ذوي العلا والمفاخر. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. حضرة رئيس الاحتفال الموقر وأساتذة الكرام وزملاء في الدروس، من المشاكل الخطيرة التي تعانيها الأمة المسلمة في العصر الراهن وتهدد كيانها وهويتها الردة التي هي من أكبر الكبائر وأبغض المعاصي لدى الإسلام. فقال الله عز وجل في شناعتها على لسان القرآن: ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من بدل دينه فاقتلوه. أيها السادة والحضور، إن هذه الفتنة تتصاعد وتنتشر في مجتمعاتنا انتشارا مروعا حتى تبلغ الزبا يوما بعد يوم، فتتواصل الأنباء كل يوم من شتى نواحي العالم بتفشي هذه الظاهرة المؤلمة والحوادث المبكية المخزية، وخاصة في الهند، مما يبعث القلق والاضطراب في الأمة وهز قلوب المسلمين. وقائع زواج الشباب المسلمين بالمشركات وزواج بنات المسلمين بالهندوس، ثم ارتدادهم عن الدين وانسلافهم عن الإسلام. أيها الإخوة المؤمنون، في هذا الوقت المؤسف المؤلم، إذا تأملنا وأنعمنا النظر في الأوضاع الراهنة نجد أسبابا جمة ودوافع كثيرة من ورائها، ومن أهمها كثرة الجهل بالدين وفقدان التربية الدينية الإسلامية التي هي أشمل وأفضل من أي تربية أخرى، ومن دواعي الردة المحاولات الغربية الصهيونية والحروب الفكرية الصليبية العالمية التي تشبه سيرة النبي صلى الله عليه وسلم وتنبه تاريخ الإسلام، وكذلك التشكيك من قبل المستشرقين كتابة لمسلمات الدين وثوابت الإسلام والمؤامرات الهندوسية التي تحث الشاب الكافر على إغواء الفتاة المسلمة وتوريطها في حبائل الحب المزعوم وسلب إيمانها وإبعادها عن الدين والإسلام. أيها الإخوة المؤمنون، إن هذه الأوضاع المتدهورة تتطلب من علماء الدين والقادة المسلمين أن يفكروا في الحيلولة دون هذه الظاهرة الخطيرة التي تحرق الدين وتهدم الأبيض والأخضر، وأن يتخذوا
تثبت العقائد الإسلامية والشعائر الدينية في قلوب المسلمين من أيام الأولى، بأن يقاوموا جميع أنواع الفتن والمؤامرات المعادية للإسلام بمقاومة قوية جدا. ومن أهم الهام أن مجتمعنا بحاجة ماسة إلى المدارس العصرية والمراكز والمعاهد والكليات الإسلامية الخالصة التي تزود بنات المسلمين بالعلوم العصرية بمستوى العالم وفقا لضرورات العصر الجديد. وكذلك يجب علينا أن نعقد اجتماعات تربوية وإصلاحية حينا بعد حين، ونحذرهم عن العواقب الأليمة والخسائر الدينية والدنيوية، والإكثار من نشر الرسائل والكتب التي تشتمل على أصول الإسلام وفروعه وآدابه وفضائله وأسرار التشريع فيه، وانتشار المرشدين الناصحين بين المسلمين وخاصة في القرى النائية وأهل البوادي منهم. أيها الإخوة المؤمنون، هذه خطوات إذا اتبعناها نرجو الله أن يجعلنا في سد هذه الفتنة ناجحين. وفي الأخير أسأل الله عز وجل أن يثبت المسلمين على الدين ويحفظهم من مكر الكافرين، والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. وبذا أختتم كلامي، والسلام عليكم ورحمة الله.